السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبارك عواشركم. اليوم ثاني يوم في رمضان. كنتمنى لكم مبارك عواشركم، تنتمنى يدخل عليكم بالصحة والسلامة. اليوم نقدم لكم طاجين ديال الكبدة ديال البقري، المهم سواء كان ديال الغنمي ولا ديال البقري. المهم عندي هنايا الكبدة وعندي واحد شوية ديال القلب. المهم طاجين ساهل الصراحة، بغا غير جوج بصلات، وعندي معلقه ديال الخرقوم كبيرة، عندي معلقه ديال السكنجبير كبيرة، معلقه ديال التحميره، معلقه ديال البزار صغيرة، معلقه ديال الكمون حتى هي صغيرة، شوية ديال الملحة، عندي شوية الربيع، عندي واحد شوية ديال شوية الربيع، عندي شوية ديال المصير، عندي هنايا نص كاس ديال زيت العود مخلط شوية ليسيور. صافي على بركة الله. بسم الله. من بعد ما درنا الطاجين سخن شوية، ندير واحد شوية تاع الزيت، نديرو البصيله، رديت انا الطاجين تسخن، عاد درت هذيك الزويته. الكبده خليوها شوية. منين درنا دابا الكبده ديال الكبده نديرو الربيع، والعطريه، العطريه كاملة نديروها. من بعد ما درنا العطريه نديرو داك الخليق تاع المصير، صافي نزيدو ديك الزويته اللي بقات، مرة نحركوه حتى يطيب. راه هذيك البصيله راه كتطلق الماء بلا ما نضيفو لها ما لا والو، صافي نخليوه حتى يطلق الراس، نبقاو نحركو مرة. هانتوما تبارك الله كتطلق البصله راسها كي تشوفوا، مرة كنحركو عليه حتى يطيب على خاطر. كاع ما نديرو لا ما لا والو، هاد البصيله هادي تبارك الله راه طالقه راسها. هانتوما البنات الشكل النهائي ديال الطاجين ديال الكبده، تبارك الله جا زوين بالصحة والراحة. والخبيزات ها هما مقرصين بالنخاله تيشهيو، وبصحه والراحة.